المازوزي في ولادي ان شاء الله تكبر انا وتطوال. ال 300 كي يعجبني des fois يهبل هبلني طيح لي كاع ال moral. مع المغرب يهبلني يتخلط ويخلطني يطلع لي فوق الحيطان. المازوزي في ولادي ان شاء الله تكبر انا وتعقال. 300 كي يعجبني des fois يهبل يهبلني يطيح لي كاع ال moral. مع المغرب يهبلني يتخلط ويخلطني ويطلع لي فوق الحيطان. لا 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 la famille 300 لا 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 كلفونا كاع الريال لا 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 la famille 300 لا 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 كلفونا كاع الريال لا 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 la famille 300 لا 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 كلفونا كاع الريال. قال لهم بويا قرقشني هبني وحاوزني خرجني انا من الدار. عول انا يزوجني يعزلني على خوتي ونسمح في جيش الرومان. ميلود ولدي في البوطي محمد مصابوطي وجلالي ولدي فنيان. مارسيل مغني وين يروح يغني بنتي جاية من لبنان. ملح بويا غرقجني هبلني وحاوزني خرجني انا من الدار. عول انا يزوجني يعزلني على خوتي نسمح في جيش الرومان. الميلود خويا في البوطي محمد حقرني جيلاني مسكين فنيان. مارسيل مغني وين يروح يغني لبنى جاية من لبنان. قالي ما خلاولي لا زيتون لا بطاطا لا خرشف. ارواح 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 راك فايت تريح. شنو عندك؟ راني نشوف فيك راك ضارب العباية هذه. اطلقها شوف شوف هو اطلق. لا هذه تاع جامع تاع جامع هذه بيتصلي بها. راك بيتصلي؟ بيتصلي جمعه. يا خلاط ابويا الحمد لله يا ربي اني ودي 300 استعقل وراه بيصلي. اطلق شو العباية؟ اطلقها باين يجري باين يجري. اطلقها شو اطلقها اطلقها. على بالي راك تروح شفق وتجي شفق. واللي بيصلي يا اخي دير بوك اللي بيصلي يروح بالحفاظ. ها؟ نسيت نسيت. روح جيب شنقلتك وروح ولا صباح. لا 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 la famille 300 لا صباط لا باية مطلعها لا اله الا الله. حط اروح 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 وين راك رايح داني؟ جبت صباطي باين نروح نصلي. جبت صباطك والصباط ما يسقسيه يرفدوه في ايديهم ولا بيلبسوه. انا شفت الناس مين يروحوا هكا زعما يكونوا عندهم صوالح في الخف يديروا في ايديهم هكا. تما انت الا ما روحتش للجامع تما الجمعة غادي يحبسوها بلا بيك يحبسوها. يسبقوني بويا يسبقوني. والصلايه وين راهي؟ نسيتها. واللي يجيب الصلايه واروح روح صلي والله يجعل ربي يقبل منك. لا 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 la famille 300 الله محمد رسول الله. فتشفق ولا شفق؟ اروح اروح ولي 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 راك فيه تريح يا خلا دربوك الشفق وماشي يدير كيفك. جبت الصلايه؟ جبت الصلايه بويا. لبست الصباط؟ لبست الصباط. العباية طلقتها؟ طلقت العباية. راني شباب؟ راك fort وديكور. بس كاينه حاجة غادي نقول لك عليها ولي. توضيت ولا ما توضيت؟ ياه راني جاي. روح توضى وروح ودي روح. ها العقل هذه عندها العقل. لا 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 la famille 300 يعني شوف ما خلى العقل لروحه ما خلى لي العقل ما خلى العقل لخوته. ها وين راك رايح؟ من بعد بويا. اروح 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 اروح. بنسقسيك. سقسي بويا. شاورتني من بغيت تروح تصلي؟ قلت انا بلا ما نشاورك نولو نروح direct. وشاورني باش نقول لك انا حرز من الامام يدير الخطوبة تهدر، حرز دير الطبايع، حرز تخز الناس، حرز تخون كالصباط ولا ها وانت غير تاع مشاكل لا ترواس ولدي. تما من يودي هذا الامام انا نسمع له. اسمع له ما تهدرش. صاي صاي. وكان يسقسيني؟ كان يسقسيك قول له عاودي ما نعرفش. صاي نروح بويا وحرز حل عينك. صاي ما كاش مشكل بويا. هيا ندخل. لا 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 la famille 300. سلامة ولدي. هكذا. لاباس؟ لا غاية. هذا. الحمد لله. الحمد لله يا رب. هو من راك جاي؟ الجامع جمعة. وراك تصلي؟ اه نعم. الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي اللي راك تصلي. ها هداكم الله. انا ثاني ذاك المشي تاع ولدي 300 راه يصلي والحمد لله اللي هداه الله. يا ونقول لك مزية مزية ضرب دورها صلاة. 300. واه. 300 حاجة غير ساكنة الشيخ في الجامع. غادي يدير في الطبايع والتبهليل. لا؟ 300 ولدك. واه. حاجة ساكنة الشيخ من الجامع. ها وخطي وها ما تراني وها حوجي انا حوجي انا كي ندير معاه. يا كنت ما بغى يستعقل، ربيته ما بغى يتربى، بدا يصلي ما بغى يتربى، وهذا كيف ندير معاه؟ هذا 300 راه مهبلني. ها وخطي ما تراني. لا حاجة مشيت. كنا قاع الريان هلا لا لا لا.